السلام عليكم. سلام. ياسين معايا، ياسين معايا. اه. ارواح ارواح، الا راك في الدار حبيت نسحقك، الله يسجيك. يا اخي غير خير، راني رايح. باينه باينه، غير خير. هاني جاي. هيا صح. هاني جاي. صح، هيا صح. واش عمي راح غير الخير؟ تفرغ لي الدار يا سيدي. الحمد لله. داري تفرغ. يا اخي نكري العام الجاي، تفهمت مع وليدك باش نكري. لا، تفهمت معك براسك معنا، داري هذيك فرغها لي وهذا ما كان. يا عمي فرغ لي. راح وين نروح انا؟ راني كاري عليكم ولي خليني نخلصكم، وتفهمت مع وليدك بلي الدار خلاص، الدار نسحقها، تفرغها لي وهذا ما فين كان، ما نروح تحكي لي انا؟ والو. وجاي رمضان يا الشتاء. خويا دبر راسك، وانا واش ندير لك؟ شوف جهه واحده اخرى. بصح انا فهمت مع وليدك وخلصته. خلصت براسك معنا، ما تهضر براسي لي معاه. Bien sûr. شوف يا سيدي، ما تكسرليش راسي خويا، فرغ لي الدار وهذا ما كان، وقع على خير ودي يا سيدي. يا عمي راح. ما تقولي والو. يا هذه هي. يا دي الله يهديك. عندك دراهم؟ دراهم كاين وما كاينش، قيس قيس. طلاب كيما انت عنده دراهم. ما شاء الله. إيه. انت حشا ليله ما عندكش تتخلص طابله نتايا le 1er janvier راني في l'Europe باذن صح. الله. نسقسوك على الفصل، معليش، الدراهم راح تجيب فيها؟ خلي للجهه اليمين. لا لا اخويا، انا وامن انا خوتي، حل بلا ما تجيب في الدراهم. الزق بابا. ايه الله يبارك، ترى بابك عنده دراهم، حنا ما شفنا والو. جاتها حاكمة. هذا الحسد هذا على جاتها بالك. طيبة على بالك. هذا حسد هذا. ما ديناش معاك. تاع شنو شتوما؟ شوف لنا طريق معاك لورا. اقسم بالله العظيم ودرامي ويسيلوا من جيبي، والله العظيم ما ندعمكم بدوره، والله ما السلام ندعم. عليكم. مرحبا. اربح حبيبي، اربح الدار، اربح الدار. اسلام خويا، رحم بابا، شيخ باباك يقول لي فرغ لي الدار. ايه، فرغ لي الدار، فرغ لي الدار. فرغوا، حنا متفاهمين بما كاينش عام برك، كل عام يا خالي نكري عليكم، وتعرف بنتك عطيتك 10 ملايين عندها شهرين. 10 ملايين؟ زهايمر. وين تعطيتنا 10 ملايين؟ ما شفاش انا يا سيدي، ما عطيتنيش هو لا انا. اسلام تندوخ بزاف، عطيتك 10 ملايين هنا في الصيف، عطيتك 10 ملايين قلت تاع العام الجاي عربون. قبل ما يخلص الوقت كمل الدراهم تاع العام الجاي. لا لا، ما عطيتنيش يا سيدي. ما عطيتنيش خويا والله. اسلام ما عطيتكش ماك الشافي ولا ما عطيتك شغل؟ يا سيدي ما منكر. عطيتنيش، ما عطيتنيش، واش قال لك بابا؟ غادي يخرج من الدار يا صاحبي، وش فرغ بيه؟ له الدار، دار دارو. ها؟ دار دارو. بصح كارينا ماشي دار دارو ولا. شوف، كاري لك كاري لك، هكا هدرتها فمك بلي كاري صح لك. انا متفاهم معاكم مع يا بابا. ودي بيكروا لي شوف كل يا عام سيدي، ترموني في رمضان وجاي وقريب الشتاء، الشتاء وقريب رمضان. رمضان، العيد، المولود، هذو كل عام يجوا خويا، هذو دير لهم حسابك، روح شري دار. شوف انا ما تشكيليش، انا ماني بلديه ماني social، روح البلديه واشتكي بالك يعطوك social. تسمى انت ما تخافش يا ربي خو، يا. انا نخاف ربي. كيف ما تخاف ربي؟ تدي لي دراهم ما تخرج نديرلكش لي برا. دراهم، روح تشكي، روح تشكي. تسمى ديت لي دراهم، هذه حقرا هذه. عندك وثيقه انت تثبت باللي عطيتك دراهم؟ انا 10 ملايين محمد. عندك وثيقه؟ 10 ملايين. عندك وثيقه؟ عطيتها لك انا ثقه بيني يا وبينك. وثيقه في الوثيقه خويا. تسمى ديت لي 10 ملايين. ثقه في الوثيقه، تربح تجيك هنا، روح روح طلع. لا. طلاب، روح تربح يجيك هنا. انا جاي تتنور فيا من وسط صحابي باش تقول لي انت يا اجا تفهم طلابي. تهضرش معايا. واش كنت تهضر مع السيد؟ صح كاينة صح. صح، نحوسهم بالدار. ودنيكم واش كانوا يديروا ذم؟ ما نحوسوش نفهموا. بيني وبينه. صح، نحوسهم بالدار. انا طالق 10 ملايين قدامنا اسلام. لا بل راح يحوسوا طالع 10 طالق ملايين. قدامنا 10 ملايين. ما رحنا وصلنا بيهم نسفوا كرينا شربنا كذا. واش بيه؟ هتخرجوا sérieux، سيد عنده ولاد وعنده مرته. تما انتوما كليتو. وراه يشتري البلوده. كليتو شربتو. اسمع إيه. نحي يدك. اسمع، ترى معاك الدراري الصغار وش بيك تما رايت خو. كليت كلينا شربنا على العين بنتو والراس. في ال troisième. بصح حبيبي ما تخرجوش من الدار حبيبي. إيه، طالق 10 ملايين. سيد دراري صغار عنده يا واحد بيتو في الشتاء والبرد هذا. غدو غلر. ما نقولش الفدا اخو. غادكم اكلوا له، نحي يدك طلابي. اسمع sérieux.